البارح وقبل ما تبدا مباراة المنتخب المصري امام نيجيريا وقعت لقطة ماشي زوينة وخاصنا نهضروا عليها بصراحة. الجماهير المغربية تلقات صافرات استهجان في لحظة عزف النشيد الوطني للمنتخب المصري، وهذا السلوك مرفوض جملة وتفصيلا، وغادي نقول لك علاش. النشيد الوطني ماشي مجرد موسيقى، راه رمز ديال دولة وشعب وتاريخ، واحترامه واجب مهما كانت الخلافات الكروية او الحساسيات بين الجماهير. المدرب ديال مصر قال كلام ما خاصوش يتقال وبعيد كل البعد على الروح الرياضيه، ولكن واش المدرب كيمثل شعب كامل؟ لا. كان من الممكن تصفر على المدرب وعلى اللاعبين، اما النشيد الوطني لا، لا اتفق. وهذه التصرفات كتسيء لسمعتنا قبل ما تسيء لاي منتخب اخر. ما يمكنش نطالب الاخرين باحترامنا وحنا ما كنحترموش الرموز الوطنية ديالهم. الشعب المصري شعب شقيق كيجمعنا معاه تاريخ، ثقافة ودين. الخسارة او الربح كيمشي، ولكن الاخلاق كتبقى. خاصنا نكونوا واضحين، صافرات الاستهجان اثناء النشيد الوطني سلوك غير رياضي وغير حضاري، ولا يمثل جميع الجماهير المغربية.